السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أشرف شلبي من A to Z، والحلقة 31 من كورس الفيجوال بيزك أبليكيشن. في هذه الحلقة إن شاء الله سوف نتدرب سويا على برمجة زر الإيديت، حيث عند كتابة رقم الوثيقة ثم الضغط على زر الإيديت، إذا كانت هذه الوثيقة هذا الرقم موجود سيقوم باستدعاء جميع بيانات هذه الوثيقة، وإذا كان هذا الرقم غير موجود فسيعطي رسالة بأن هذا الرقم جديد وليس موجودا. فهيا بنا. نستكمل إن شاء الله نفس الملف. في المرة السابقة احنا تعاملنا مع زر الاد نيو وقمنا بعمل شروط على المدخلات. الآن نريد أن نبرمج زر الإيديت. فكرة زر الإيديت أنني أريد عند كتابة أي رقم لريفرنس نمبر لوثيقة والضغط على زر الإيديت يقوم بملء هذه الأدوات بالقيمة أو بالريكورد، بقيم الريكورد، ويتيح لي أن أنا أقوم بتعديل. أيضا أنا أحتاج مع ضبط الإيديت أن أضبط مرة أخرى، يعني كتبت ريفرنس نمبر لنفس وثيقة وكتبت اد نيو بالكود اللي احنا كتبناه في المرات السابقة سيقوم بإضافة هذا الريكورد، وبالتالي تكرر الرقم. أنا أريد هنا عندما أضع رقم وأضع اد نيو في حالة الاد نيو أنه يعمل تشيك ويختبر هذا الرقم، إذا كان موجود يقول لي لا هذا موجود وليس جديدا فلا يضيفه. أما إذا ضغطت على الإيديت وهو موجود فيخرج بياناته هنا، وإذا كتبت قيمة هنا وهي ليست موجودة وضغطت على الإيديت يخبرني بأن هذا الرقم أو هذا الريفرنس غير موجود أساسا عنده فلا يوجد له بيانات. سنرى الآن كيف نبرمج زر الإيديت. إذا زر الإيديت الكود اللي كتبناه في زر الإيديت سوف أحضر هذا هنا ليكون سهل تعقب الأحداث. ref value اللي هي قيمة الريفرنس نمبر تساوي مفيش، then ادي رسالة you should choose a valid reference number exit sub. يبقى إذا أنا ضغطت على الإيديت ولم يكن المستخدم أدخل قيمة للريفرنس نمبر هيدي له رسالة يقول له أنت لازم تحط قيمة هنا عشان أعمل لك إيديت عليها، القيمة فارغة، وبالتالي وإكزيت سب يخرج. إذا أنا وضعت الشرط هنا في حالة إن هذه القيمة فارغة، إن لما أضغط على زر الإيديت يخبرني بأنني لم أضع قيمة هنا. في حالة إن وضعت قيمة يبقى ده مش هيتنفذ. ماذا سيفعل؟ سيذهب إلى شيت 3 دوت سيلكت. شيت 3 اللي هو السي ار ار اللي هو هذا الشيت. ماذا سيفعل؟ لاست تساوي رينج B2 إلى الاند داون رو. يبقى آخر شيء لاست هتكون هو آخر سطر هنا. لاست هتكون آخر سطر اللي هو رقم 13. for y بتساوي 3 to last، يبقى من 3 اللي هو أول خانة أو أول سجل إلى آخر سجل من 3 إلى 13 من هنا إلى هنا. ماذا يفعل؟ for next كل ده يعمل إيه فيها بقى؟ من أول ريكورد لغاية آخر ريكورد في الجدول يعمل إيه؟ if ref value إذا كانت قيمة الفاليو هنا تساوي CSTR افتح قوسين شيت 3 رينج B Y B3 B4 B5 الوان هتتغير زي ما قلت سطر ريكورد. تخيل ان احنا في الريكورد الاولاني هتبقى B3 value. اذا هو بيقارن القيمه دي بالقيمه دي، بس عملنا CSTR ليه؟ عشان القيمه هنا لما تبقى رقميه هتتحول الى نص. هو بيحول النص الى نص لان هنا بنضع نص وهنا واضعينه رقم، فعلشان ما يحدثش خطا انا جعلت الاثنين يتاكد ان الاثنين نصوص. خلاص هو بيقارن نص بنص. اذا سيقارن القيمه الموجوده هنا بالقيمه الموجوده هنا. اذا كان الاثنين يساووا بعض في اول ريكورد، اذا كان في اول ريكورد ماشي هيكمل، اذا لم يكن سينتقل الى next الى ان ياتي الرقم اللي هنا يساوي هو الرقم اللي هنا بالضبط.
ماذا سيفعل؟ سيملأ التكست بوكسز. يبقى خلاص مثلا ان احنا وجدنا ان انا 7 7 4 1 جاء الى هذا الريكورد واكتشف ان كتبت 7 7 4 1 فاصبح هنا 7 7 7 4 1. ماذا سيفعل؟ all text boxes تساوي SUG اللي هو السبجكت اللي هو ده value قيمته تساوي شيت 3 رينج CY Y هتبقى 6 ساعتها، يبقى هياخد السبجكت ده ويضعه هنا. طيب value طيب اللي هو الكومبو بوكس هنا هيساوي DY هياخد التايب ويحطه هنا او يضعه هنا، ياخد التايب ويضعه هنا. issue value تساوي الاي مع الواي سياخد التاريخ ويضعه هنا. that value تساوي الاي واي في 100 هيجي على الفات اللي هي الاي عمود الاي يبقى هياخد 15%، ولان هنا بنضعها رقم فهيضرب في 100 عشان تظهر هنا قيمه 15 ولكن ما تبقاش 15%. اذا تقام بتعبئه كل التكست بوكس. نيجي على الستيتس اللي هي الفاليوز هنا. اخدنا سيلكت كيس لشيت 3 رينج اتش، انظر الى الاتش وسيلكت كيس على القيمه اللي موجوده فيه. اذا الكيس كانت ابروفد يبقى خلي الاو بي اي اللي هي دي ترو، يبقى علم على الابروفد هنا. اذا كانت ريجكتد يبقى الاو بي ار ديت علم عليها بترو، يعني علم عليها اختارها. اذا كانت كانسلد موجوده هنا كانسلد يبقى التعليم او الاختيار هيكون على الاو بي سي اللي هو الكانسل. واند سيلكت يبقى استخدمت سيلكت واند سيلكت في عمل اي من هذه الاوبشن بوتومز اللي يتم التعليم عليها او اختيارها بناء على قيمه الخليه. نيجي على السايند فاليو التشيك بوكس اف شيت 3 رينج جي ديت اهي، اذا كانت قيمتها جي واي بتساوي واي يعني يس، اذا السي بي اس فاليو اللي هو التكست بوكس تساوي ترو، ما خلاف ذلك السي بي اكس بتساوي فولس. يبقى اذا كانت هنا يس واي هيعلم على الساين، اذا ما كانش واي يعني كانت نو او اي حاجه ثانيه ودي طبعا نو يبقى لن يقوم بالتعليم عليها ويجعلها فولس. يبقى ملأنا ايضا هذه. ناتي بقى على المشكله الكبيره اللي هو البرانش، لان البرانش هنا لو نذكر عندما كنا نختار ممكن ان نختار اكثر من قيمه، وبالتالي القيم ممكن تبقى بهذا الشكل 3 قيم قيمتين 4 5 على حسب ما يكون، ممكن تبقى قيمه واحده، وهنا في مشكله كبيره تحتاج الى تفكير. كيف سنتعامل معها؟ لن ال ان ده متغير يساوي لن اللي هو طول شيت 3 رينج جي واي فاليو على 3 جي. خلينا ناخد اول قيمه اللي هي دي، بفرض ان انا اخترت 3 قيم في هذه الاداه فهيكتبها لي القيمه الاولانيه فاصله القيمه الثانيه فاصله القيمه الثالثه. اذا ال ان يساوي لن طول الخانه دي، طول الخانه دي على 3. ليه على 3؟ لان كل قيمه منهم كل فرع مكون من 3 خانات، وبالتالي على 3 هيديلي 3 قيم. لو هنا ديت 3 على 3 تديلي قيمه واحده، 3 على 3 تديلي قيمه واحده، 6 على 3 هيديلي قيمتين، 6 على 3 تديلي قيمتين، 9 على 3 يديلي 3 قيم. اذا من هنا من اللن ال ان دي هجيب الطول واقسمه على 3 اعرف عندي كام عنصر موجود داخل الخانه، ما بيحسبش هو الفصل. اس تي متغير خليته يساوي 1 اخترت ب1، ثم جئت هنا فور يو. نشوف بقى الفور يو بتساوي 1 تو لين، يعني ابدا اعمل لوب تبدا من الواحد حتى الطول، مش الطول بقى القيم، 3 قيم او 4 قيم او قيمتين على حسب عدد الخانات اللي موجوده هنا، على حسب القيم اللي موجوده هنا. يبقى لو افترضنا على ان انا بدات في هذه الخليه ال ان هتساوي كام؟ 9 على 3 ب3، يبقى اليو من 1 الى 3 هيتكرر 3 مرات. اعمل ايه؟ متغير اخر اسمه ام دي بتساوي ميد، ادخل من الوسط على الرينج جي واي ده
وابدأ من خانة رقم اس تي اللي هي 1، ابدأ من الخانة الأولانية وقص 3 خانات. يبقى أول مرة هيدخل من هنا ويبدأ من الواحد ويقص 3 خانات، يبقى هياخد 3 5 4. 4 تانية اهي، لوب تانية داخلية داخل اللوب دي. هو أخد خلاص الام دي بقيمة بإيه؟ ب3 خانات. فور ار بتساوي 0 تو بي ار ان ليست. بي ار ان ليست اللي هي ديت لسته الخاصه بالبرانش. ليست كاونت ناقص 1 من اول الصفر الى نهايه الليسته الخاصه بالبرانش. اذا كانت البي ار ان ليست تساوي الام دي، اذا لقيت فيها هنا اي قيمه تساوي القيمه اللي انا قصيتها اللي هي 3 5 4، اول ما تجدها علم عليها سيلكت. يبقى هو هنا اللوب الداخليه دي لوب بتدور داخل الليسته بالقيم اللي موجوده فيها، وبشيك او بختبر اذا وجد قيمه تساوي الميد الام دي اللي انا قصيته، اللي هو الجزء الاولاني اللي انا قصيته ده، اذا يعلم عليه. بعد ما يخرج، بعد ما يخلص، اس تي تساوي اس تي زائد 3، يبقى اصبح البدايه من 1 زائد 3 بقت 4. يبقى المره القادمه لما نيكست واي في المره الثانيه الام دي هتساوي ميد، ادخل من المنتصف على الخليه ديت وابدا من اس تي بقت بكام؟ ب4، يبقى يبدا من الخانه الرابعه وياخد 3 قيم، يبقى ياخد 7 6 0. وبعدين يدخل على الفور لوب الثانيه الصغيره اللي هو في البرانش. شوف بقى ال7 6 0 موجوده في البرانش ولا لا؟ لو موجوده علم عليها. طبعا موجوده لان احنا ما خدناش كل القيم اللي دخلت هنا دخلت عن طريق البرانش. اي قيمه انا اختبرها هتبقى موجوده، فعلم عليها دي صح، فيعلم عليها ويختار. ثم الاس تي تساوي اس تي زائد 3، 4 زائد 3 بقت 7. ارجع اخر مره الام دي ميد، ادخل من المنتصف على الخليه، ابدا من 7 من خانه 7، يبقى 3 و3 6، ويبدا من ال7 هنا ما بيحسبش هو الفاصله. وخد 3 خانات، يبقى ياخد 2 2 0. ادخل على اللوب الداخليه، هل ال 2 2 0 موجوده في البرانش؟ اذا لقيتها علم عليها. يبقى كده انا علمت صح او اختيار للقيم اللي موجوده هنا. تعال ناخد حاجه ثانيه، ناخد هنا المثال ده. المثال ده طوله كام؟ 6 6 على 3 فيها 2، يبقى هيعمل مرتين فقط 2 لوبز. اول مره هيبدا بواحد، يدخل من واحد وياخد 3 قيم، يبقى ياخد 7 6 0 ويشيك عليها. ثم 1 زائد 3 تبقى 4. يجي هنا ميد، يدخل على الخانه من اول الخليه من اول الرابعه ويبدا ياخد 3 قيم 2 2 0 2 2 0 ويختبرها، ونفس القصه. اذا هيعمل مرتين. لو اخذنا خانه فيها واحد فقط طولها 3 3 على 3 فيها الواحد، اذا اللوب هتمر مره واحده فقط، هياخد من اول 1 الى 3 يعني هي 122. هيعمل تشيكنج على 122 في الليست بوكس، اذا لقاها هيعلم عليها بصح، طبعا هيلاقيها. اذا بكده انا ضمنت ان اي حاجه مكتوبه هنا تم التعليم عليها في البرانش وارجاع التعليم عليها. ثم اكزيت سب، يخرج بره السوفت وير، بره البرنامج، يخرج خارج البرنامج. طيب في حاله بقى لو جينا للكود كده من الاول هنا، في حاله ان الاف ريفرنس فاليو ما بتساويش القيم اللي هنا، يعني انا دخلت رقم هنا ليس موجود وقلت له اديت، ففي الحاله ديت لن ينفذ الفور، لن ينفذ الاف نهائيا. الاف كل الاف لن يتم تنفيذها، لن يتم تنفيذها حتى هنا. والنكست واي هتنتهي وهياتي هنا مسج بوكس this record doesn't exist، هيقول لك ان هذا الريكورد غير موجود اساسا. بنفس الشيء انا اضفت جزء هنا في زر الاد، زر الاد اللي هو هذا الزر. ايه هو الاضافه؟ قلت له 4y تساوي 3 تو شيت 3 رينج بي الى الاخر، برضو الفكره نفس الفكره من اول 3 الى نهايه الجدول. اذا كان الريف فاليو بتساوي القيمه اللي موجوده هنا، اذا اظهر رساله ان الريكورد ده موجود فعليا ورونج نمبر، وخلي الخانه تبقى فاضيه واخرج. يبقى انا ضمنت عندما اضع قيمه
تكون موجودة هنا وأضغط على الآد يقول لي لا دي مش قيمة جديدة. وعندما أضع قيمة هنا ولا تكون موجودة هنا وضغطت على الإيديت يخبرني بأن هذه القيمة ليست موجودة. لنقوم بالتجربة. 7 7 سوف أقوم بوضع قيمة 7 7 50 7 7 50 ثم add new. قال لي this record is already exist wrong number ومسحه. يبقى كده ضمننا ان انا لا اخطئ في ادخال قيمه مرتين. نيجي على 7 7 50 7 7 50 ونضع edit، نضغط على edit نجد انه قام بادخال جميع القيم وقام بالتعليم على الواحد 2 2. خلينا ناخد قيمه ثانيه فيها 3 7 7 2 5 edit. لاحظ ما تم قام بعد التعليم على 3 5 4 و7 6 0 و2 2 0. بس لاحظنا ملاحظه ان الاثنين 1 2 2 اللي كان قام بتعليمها قبل ذلك تم تركها كما هي. اذا احنا محتاجين نضيف كود كمان عشان نعالج هذا الامر. لما اضغط على الايديت ويعطيني القيمه المفروض اما ان انا استخدم كنسل مثلا بالضغط على كنسل عشان يفرغ القيم وبعدين ارجع اعود مره اخرى بالايديت، او في بدايه الايديت مره اخرى اذا ضغطت عليها انه يضمن ان كل هذه الامور تكون تم ازالتها. ان شاء الله سنقوم بتنفيذ هذا في المره القادمه باذن الله. سنقوم ببرمجه الديليت والسيل والكنسل وربط المجموعه مع بعضها البعض باذن الله. الى هنا ناتي الى نهايه حلقه اليوم ان شاء الله، ونراكم باذن الله المره القادمه على بركه الله.